اللي هي هذه هي. كل واحد يقول خنفوس عندي يماه غزاله، oui صح. امك تشوفك انت كل في الكل. ما فتحش live، عاد ما فتحش live، ما فتحش live. اوبيرا وش بيه ال manque راهو داير له هكا. واش حبيتو يدير؟ ماتلوكش واحد في العائله؟ ما مات حتى واحد. كان مات كان عزيناه ودرنا حداد ورانا tranquille. عبالك هو مسكين 20 سنة في الغربة، يا يومين في امارات. انا شغل نجوز هاك شغل راني شغل عباك نروح انا jamais نروح الامارات، jamais في حياتي. تبقى الدولة الوحيدة في العالم اللي هي اللي ما نزورهاش وما نحبهاش. هذه باش ديها من عندي قيطي. يومين ماشي même pas في غربه، في عند الجيران، ماشي هذوك ما نسموهمش même pas جيران، هذوك اعداء الله. خلينا الجزائر، يروح للجزائر، واش راك تستنى؟ يروح للجزائر ولا توحشت فوبيا؟ ها على بالي الولف كيف سهل والفراق ما قدرت عنه. t'imagines الولف سهل والفراق ما كان كيف. حسيت بيك، حسيت سارة، فوبيا، نونو، أبو خالد، أبو عثمان، أبو سفيان. ها يا يما لو كان يشوفك رولكس ويشوفك هذاك ريفالدو ويشوفك الفيكينغو ويشوفك تيتانيو، يا يما لو كان يشوفوك. اما مازال ما شافوكش، اما مازال ما شافوكش. هما هكذا، هما déjà هما دايرين هكذا هاد العفايس غير باش يشوفوا هاد العفايس. داروه طريق رخيص. قلتها لكم ما تأمنونيش، هذا هو المشكل. دوك انا نروح نرقد bien، ما تأمنونيش كي نقول لكم هذا هو ال problème. داروه طريق ولا يبكي. ممثل عالمي كان يدير الكيلوطات تاع كالفين كلاين في مدريد ولا ما بيش وين. السيد ممثل مغني البانسو ولا يبكي في لكم في live. ديروا له خاطره واش راكم حابين، او يبكي على عائلة. يا رغيس اروح نقول لك كلمة تخ، ما تزيدش تبكي خلاص، حبس البكاء الله يجازيك، حبس البكاء ما تزيدش تبكي الله يجازيك، ما تزيدش تبكي خلاص. عليك مع اسلام اتفكر برك اوبرا 20 سنة ما شافني باباني يما، ما شافني خاوتوني حبابوني عائلته اللي كانوا اللي مات وما شفتهمش، يطلع لك ال moral. تفكرني غير انا برك وفرحان ونرخص فيهم وصباح عشية وقشيحه ولافات وكذا منا كيما داك الاسلام هذاك. واش انت اسلام تروح تضرب الخيوط انت وذاك الطفل الصغير تدخلوا l'arrière-boutique هذيك وتجو تشطحوا، ما تحشمش. حبيت نسقسيك تلعب بالدربوكه وتعجبني كي دير هكا زعما دير هكا زعما باش تبان درابكي. نوض تقود على روحك، نوض. هذا واش تعرفوا الناس des ingénieurs في عقلهم PC تفتتو يعاود يمونطيه، وانت هذا واش تعرف دير. نوض تقود على روحك، نوض خيم، نوض خيم قنبع يا اخي، نوض نوض. مع هواري المنار كنت يقزقز فيك وتقزقز فيه وتصاوركم ما عندي ومازالك تحل في فمك. احشم شوية، نوض تقود على روحك، احشم. تطلق لي في الشوشه هذيك وباش تبان البنات زعما كدا وانت يا تشتي زيد تقول لك تكذب. تقود على روحك طق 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 ودير هكا يدوزي تطلعها زعما باش يبان لك باللي زعما professionnel. تلعب الدربوكه، روح ضرب الغايطه. تا انا يحبوا الغايطه، ها دار الغنية ديك مول الغايطه تاع قشيحه، هاو دار السيكسي. هاوليك رغيس دقيقة اخويا العزيز، دقيقة نسمع الغنية تاع قشيحه، فاصل ونواصل. هذيك الغنية نحبها انا déjà، قشيحه هم بارطاجيها. قشيحه قشيحه مثلا bien نعطيك غير الجديد انا شبيك. تحياتي لي قشيحه، الله تحياتي لي. او زعفان مني العزيز الغالي، الله راهو زعفان مني، ما نحبش انا كي يزعف مني. او دار فيديو، وهذاك الفيديو خصكم كاع تروحوا تكومونتيو له لله في وجهي، ماشي في وجهي parce que عنده الحق. او يزيد يسرق شي فيديو تاني يزيد يحطو. وراه درت له abonné. قشيحه، انا رجعت لك abonné العز الغالي. وليت ندوخ، على بالك، ندخل نلقاني داير، نلقى روحي داير abonné للناس كاع ما نعرفهمش، حتى نعاود نحي لهم abonné. هاكاوني ياك، هاكاوني. ها اسمع، يعجبني كي يقول لكم وشكرا. درت له j'aime. خاوتي، شوفوا هذا الفيديو واعطونا رايكم في les commentaires، الله يرضى عليكم. اسمعوا واش قال لكم. رفيق معاكم خاوتي. خاوتي، شوفوا هذا الفيديو واعطونا رايكم في les commentaires، الله يرضى عليكم. لهذا ادخلوا كاع عطوا رايكم في les commentaires، قولوا له قال لك اوبرا انا مع الجوله، اكتبوا نعم مع الجوله، انا حلعب له جوله، انا حلعب له جوله. لهذا هو ما يحط حتى poster، انا نحط poster مع التصاور اللي عندي في ال compte. هذا ال compte راح تلقاو فيه الجولة انا وقشيحه. لهذا اللي يدير فينا خير، ديروا لنا poster، ديروا لنا poster، بصح ما ديروش la date. Pour le moment مازال ما جاش قشيحه. انا pour moi نلعب له، déjà نشاور وما نقدرش ندير من راسي. طيح لك تسلي تسلي، طيح لي. اتعلم كيفاش تسامح، خلي قلبك ابيض، خلي قلبك طري يا الطحان. هاك انت قدا هادي شبيك هذا ما قريتو بالعاني زاد طيح لي وزيد نجيب. اتعلم تتربى. كش واحد يقولك تعلم تتربى، ما كايناش هذه، باباك ما يقولها لكش. اوبرا لا تلعب، العب اختي، ما تساليليش، انا حر في نفسي، العب مع قشيحه، ما كاش لي يسالي. او دوك كي طلعت معاهم قبيلة بعثت له في ال guest، طلعت معاه او ما فتحش ال live. دوك على بالي دوك ينوض على 3 تاع الصباح، نعاود نطلع مع ال guest، نقول واش قشيحه، علاش ما جيتش لل live؟ يقول لي كنت راقد وراك تعرف وكذا ومن. هيا باركونا، نوض تقودوا، باركونا باركونا. خلاص راني تصالحت مع قشيحه، شكرا. كارولين تحكي عليك، راهي اختي حكاية قديمه، راهي دي حكايتك وراهي دي المهبوله تاعك وراهي تقودي على روحك. كارولين تحكي عليك، راهي اختي، راهي الله يجازيك، راهي قشيحه ولا نتوما كاع. Déjà دوك ندير compte privé، déjà دوك ندير compte privé كيما يديروا قشيحه وبوطاسطوزه. دوك تعلمت ندير compte privé، غير اللي يتبعوني يديروا يشوفوني، c'est bon. ما خصنيش من برا وال social والجيران، ما خصنيش. دوك من اليوم فصاعدا انا وقشيحه لعبوا جولة sans سمير، ما كاش اللي يشوفنا غير تاوعنا، c'est bon. هادي هي الهضره. ما كاش واحد فيكم عنده ال numéro تاع قشيحه؟ ديروا لنا ال numéro تاع قشيحه، عيطوا له، قولوا اوبرا ويسنى دائما. ما حتى واحد فيكم هو هنا عنده ال numéro تاع قشيحه؟ من فضلكم، ما كاش واحد عند قشيحه عنده ال numéro؟ عندي واقع ال numéro تاعو. يعني نعيط له يقول لي dérangé تني. انت عيط له خويا، قول قال لك اوبرا ويستنى فيك. عندك سناب؟ ايه بالك يبك تغلطي كيما اميغو، تبعتي تصويرتك ما طلعش راسك، ثاني يعاود يدير قشيحه l'audience. ردي بالك اختي، عندك تمتم، عندك السناب تاعو، صاي بالك يبك تغلطي تصوري تصويره الاخرى انت في الدوش ومعك تزلقي تعبزي القفله تطلع عند قشيحه، يعشي دايرلك الشيخ دايرلك. ها contrôler الحاله، تخليش كيلوطا هكذاك تنشر قدام الجيران. وكي تنشري الكيلوطه تاعك نشريها هي الاولى وديري السرابت، ما تنشريهاش هي الاولى زعما باش تبان والسرابت من الله والسرابت بيوضه وكيلوطه كحلة تولي هكاك تطيري من التيوقه حتى تلقاي الجيران كاع يطلعوا عليك في الطاقه. استروا كيلوطه تاعكم في الحبل ياك. هنا اوروبا كيلوطه تريكو ما تشوفوش انا من 8 شهور، انتم لا لا تنشروا الكيلوطه، تنشروا الناس قاعد تشوف زعما باش جارك يشوفك ت exciter parce que هو مزوج مع واحد اخرى، زعما مرتو ماهيش متهليه فيه، باش يشوفني انا زعما نعجبو انا. فيكم واحد الخ، عندكم الحق، normal. قنبعوا قنبعوا قنبعوا. ما حبش قاعد يتواضع معنا داك الشيء، خليهم بعد نكتب له privé. هاني قدامكم راح نكتب له message، هاني قدامكم راح نكتب له message، هاهو باش تكونوا شاهدين. الا طلع في داكم شاهدين. ها déjà صبر، هو كاتب لي، هو والله غير هو كاتب لي قشيحه، هو كاتب لي ها واش راك تسنى باش دير l'affiche ديالك؟ ايه بصح قديمة، le 15 اوت، هادي le 15 اوت على 11:06 تاع الصباح. معليش معليش معليش، وراك قشيحه. واش نقول له؟ السلام عليكم، نبداها له هكذا. هو ما قالش السلام عليكم، هو قال لي واش direct، ها قال لي واش راك تسنى، واش راك تسنى. معليش بصح انا نجاوبو بقدر. السلام عليكم، سلام العزيز الغالي، هكا مليح، سلام العزيز الغالي، سلام، وبالعربيه فصحى parce que يعرف يقرا العربية فصحى. العزيز السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيزي قشيحة، عزيزي قشيحة، أين أنت؟ أين أنت؟ وشكرا. هو يقول وشكرا، خير، وشكرا. قلب، ندير له قلب، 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 وندير له بوسه. يستاهل. علاش؟ حب وسلام، ورا المشكل. ها حب وبوسه وقلب. ها envoyé، هاني بعت له. ها اكو شادي، عزيزي قشيحه، اين انت؟ C'est bon، معليش، ربي يحفظه ان شاء الله، وربي يخليه. يا قشيحه الا تشوف ال live ادخل، راني مازال لي شوية ونروح، هاك شايف راني نستنى شوية ومن بعد نروح خلاص. ميرسي هشام، حكيم، les hommes، merci كوين، كريستال، ميرسي، يعطيكم الصحة. خلاص خلوه، تخاف يطيح لي، هادي اللي ما خممت فيها. دوك يتوسوس يا الزح، يقول كتب لي عزيزي قشيحة أين أنت، يقول كاو يتمن يا خا غير ما بعت له. نقدر نفاصيه ال message يروح في زوج، نقدر نفاصيه يروح. وخاساني كيفاش؟ اني جايك خويا، اني جايك، احنا نهضر على خاساني، اني جايك دقيقة، ما عنديش بولبو في فمي، عندي 700 فم. دقيقة العزيز، اني معاك قشيحة، تقدر normal نفاصيه ان شاء الله بك ما يشوفوا، جي يشوفوا هنا، déjà نفاصيه انا من عندي، ان شاء الله بك ما يشوفوش. هاني فاصيتو هكذا، بصح ندير له j'aime على هذا وعلى j'aime على اليد، صاي. دوك يطيح لك، ايه normal خويا يطيح لي كل يوم، هو يطيح لي زعما شغل تمتم، كل يوم هو يطيح لي قشيحه. اوبيرا تحياتي لكم كاع لكم هنا، الله يعطيكم الخير، شكرا كاع انتم القنوات وهادوما كاع، من بعد نرجع لكم كاع abonnés. دوكا ما رانيش كاع مكونسونطري، يعطيكم الصحة كاع اللي دايرين اسمي، وروحوا ربي معاكم.